في ايه بقى؟ صدعتيني؟ ما انا قلت لك هنقعد مع بعض وهفهمك على كل حاجه. افهمك دي يا حبيبتي؟ تقوليها لوحده ما بتفهمش، انما انا خلاص فهمت كل حاجه. عرفت ان مروان هو اللي بعت الرساله وهو اللي فضحني، وطبعا هو مش هيعمل كده لوحده. تقصدي ايه؟ بتشتغليني يا فرح؟ بتشتغليني؟ مظبطه مع اخوكي بتفضحوني؟ على فكره الكلام ده مش حقيقي، انتي فاهمه غلط. بطلي كدب بقى، بطلي كدب. انا سالت وعرفت ان المكان اللي اتبعتت منه رساله هو نفس عنوان مروان. ما ممكن عهدي يا زكيه هي اللي تبقى بعتت الرساله من بيت مروان. يا سلام. اه عهد، ما انت يا اختي بنفسك اللي قالالي قبل كده دي مش دماغ عهدي يا شيرين. عهدي ما بتعملش كده. فيها فرح، هو انت شايفاني برياله ولا ايه؟ ما هو ده اللي انت ما تعرفيهوش. عهد الفتره اللي فاتت كانت لازقه لمروان كل مره بحجه شكل وبقضيه شكل. وهي هتروح هناك مخصوص علشان تبعت الرساله. حلو قوي الفيلم ده. على فكره من مصلحتها ان هي تشيل الشبهه عنها وتلبسها لمروان. كرا يا فرح، انت بتصفريني ولا ايه؟ انت غبيه على فكره، عشان انا وانتي مصلحتنا واحده. والله بأمرك ما انت مسافره انت واخوكي تتفسحوا ولا على بالكو. حتى هشام كل فين وفين لما بيرد، ولما بيرد بيعمل معامله زي الزفت. ايه ده ايه ده ايه ده؟ هو انت حبيتيه ولا ايه؟ الهبل ده حب مين يا ماما؟ انا بس عايزاه يعاملني كويس زي ما كان بيعاملني زمان مش اكتر. ما تقلقيش انا ظبطتهولك، الفتره الجايه هتلاقيه على التراك.